السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ولاء احمد من اكلك احلى مع ولاء. النهاردة ان شاء الله هنعمل البامية في البرطمان. كان عندي حتتين لحمة ضاني كده او اي لحمة عندك متوفرة. هتحطي الكلام الجميل ده كله في البرطمان وهتدعيلي. شوفوا الجمال وريحتها ما شاء الله عليه، صوص وحاجات جميلة في قلب البرطمان. قبل ما نبدأ كلامنا نسمي الله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هنعمل الجمال والحلاوة دي وهنسويها في فرن البوتاجاز بطريقة سهلة وبسيطة. اتبعوا المقادير والخطوات ان شاء الله هتطلعوا احلى بامية في البرطمان. وما تخافيش، اهم حاجة تجفيف البرطمان. هنخش على الفيديو ونشوف الجمال ده اتعمل ازاي. معايا اللحمة هي، ومعايا بصل مبشور وفلفل مبشور والبهارات بتاعتنا، ورق لوري وملح وفلفل وكزبرة ناشفة وشطة، معلقة نص معلقة صغيرة كده من الشطة ومرقة. ومعايا طبعا صوص الفلفل بتاعنا اللي انا عملته معاكم في القناة، وصلصة طبعا. لو عندك عصير طماطم ممكن تحطي، انا كان عندي صلصة مسبكة او عصير طماطم هينفع معاك. وطبعا دول شوية البامية، واهم حاجة الليمون. اهم حاجة في الموضوع كله انك تكوني غسل البرطمان كويس ومجففاه كويس جدا، وقبل ما تدخليه الفرن تكوني منشفاه كده بعد ما ترصي فيه الحاجات. ممكن تقلبي المكونات دي كلها في بولة كبيرة وتحطي، بس انا هوريكي طريقة اسهل وابسط. هنحط قطعة من اللحمة كده وشوية من البامية ورص البرطمان زي ما انت عايزة. ما شاء الله عليه حاجة كده روعة، وتكون البامية فريش لسه شارياها وعاملاها، تبقى جميلة جدا وطعم روعة. هننزل بقى بالبصل المبشور ومعلقة الزبدة الصغيرة او السمنة المستخدمة دي سمنة بلدي. ما شاء الله ودت البرطمان البامية في حتة تانية خالص. جربوا الطريقة وما تخافيش وهتدعولي دعوة حلوة. هرص بقية المكونات بتاعتنا كده وانزل بالبهارات بتاعتنا كده، ولما يكون البرطمان واسع هياخد معاكي الكمية كلها. فانت حاولي، وده كان اكبر برطمان عندي بصراحة كان متوفر. هحط معلقة من صلصة الطماطم كده ومعلقة من هريسة الشطة. وانا هريسة الشطة دي كنت عاملاها في القناة طبخاها، يعني سلقاها، بس بصراحة بتنفعني في حاجات كتير جدا. هعصر عصرة الليمونة كده وشيل البذر طبعا. عصري الليمونة دي ما شاء الله عليها هتخلي اللحمة معاكي والبامية زبدة، هتاكلي احلى برطمان بامية زبدة. قطعة اللحمة طبعا انا اللحمة بتاعتي ما كفتش البرطمان، فحطيت على قد البرطمان بتاعنا بالطريقة دي. معلقة بقى هرسة شطة اللي حضراتكم شايفينها، وهنزل بالمرقة بتاعتي. يعني قللي الملح عشان المرقة طبعا بتبقى مملحة. هنزل بحتتين كده من دهن الضاني، ما شاء الله بيدي البامية في حتة تانية خالص. وشوية زيت، يعني معلقة من الزيت كده، علشان بتدي صوص جميل جدا، ما تبقاش متجمدة كده معاكي من دهن الضاني. هتغطي بقى بايه؟ مش تروحي تغطي بالبرطمان، غلط جدا انك تغطي بالبرطمان. ورق الفويل بتاعك كده وحكمي البرطمان كويس ونشفيه كويس. وده البرطمان بعد ما انا عبيت فيه البامية واللحمة والصوصات والحاجات الجميلة اللي انا شفتوها دلوقتي في الفيديو. شوفوا ما شاء الله البرطمان. حبيت ان انا اصوره تاني كده وشلت الفويل منه عشان اوريكم حجم البرطمان. ما تخافيش من ان اللحمة الدهون دي هتسيح كلها، وكل ده هينزل في البرطمان من تحت. هنقفل بقى كويس جدا ونكون مشغلين فرن على درجة حرارة 200 على درجة، وسوي البرطمان بتاعك قبل ما تدخليه الفرن هتنشف فيه. شوفوا ما شاء الله، وصورته لكم في الفرن عشان ما حدش يقول ده سوته في الحله وبعد كده فضته في البرطمان. لا، البرطمان بيغلي قدامك اهون في قلب فرن البوتاجاز. اللي وصل معايا الفيديو لغايه هنا ما ينساش يفعل زر الجرس واشترك في القناه ليوصل لكم كل جديد من اكلك احلى مع ولاء، واللايك والشير لكل حبايبكم ودعوه حلوه كده من قلبكم. وبعد طبعا ساعتين 2 خد سوا ساعتين 2 ما شاء الله كان ريحة الشقة قلب الدنيا، وريحة البرطمان جايبة لآخر الشارع. مفيش تسلم ايدك يا لولو. يلا بقى دلوقتي هنغرف البرطمان بتاعنا ونحطه في الطبق
واحلى شوية رز شعرية هتقدميه، او عيش وفلفل اخضر كده ومخلل، وما شاء الله احلى غدا هتعمليه. يلا بينا نقلب البرطمان بتاعنا. شوفوا الصوص ما شاء الله نازل زي الفل. طبعا انت ممكن تسويه عادي في الحلة وتفضيها في طاجن كده وتدخليه الفرن، بس انا حبيت اوريكي حاجة جديدة، وان انت ما تخافيش من البرطمان، بيستوي في قلب فرن البوتاجاز ما شاء الله. ان شاء الله هعمل لكم المحشي وهعمل لكم اللحمة بالبصل فيه وحاجة كده روعة. ولو في برطمان كبير هتسوي الحمامة في قلب البرطمان. شوفوا ما شاء الله اللحمة بتاعتي كانت دايبة دوب كده وسخنة بصراحة، ما عرفتش امسكها بايديا، قاعدة بحاول بصراحة من السخونية لسعتني. شوفوا ما شاء الله بدأت اجيب السكينة اقطع بس منها حتة ما شاء الله عليه. شوفوا الجمال وريحتها روعة جدا. جربوا الطريقة دي وانتوا هتدعولي. كوباية رز كده ما شاء الله بشعرية او رز ابيض، وحط شوية بامية بقى وقطعة مخلل بقى، وما شاء الله احلى غدا على قلبكم يا حبايبي. ما تخافيش، جربي كل حاجة، ما تقوليش لا ده ممكن يفرقع ومش عارفة ايه، لا بصراحة ما شاء الله كان احلى من اللي مطبوخة في الحلة كمان. جربها بالطريقة دي ما شاء الله عليه. شوفوا الجمال. لو حابة انت تحطي صوص ممكن تحطي شوية من المية السخنة وتديها غلوة على البوتاجاز كده وتحطيها عشان يبقى معاكي صوص. بس هي بصراحة كانت ما شاء الله حاجة كده من الآخر. شوفوا اللحمة دايبة دوب كده وجميلة جدا. شوفوا حاجة كده روعة. بتسويها كده في الحلة؟ لا طبعا ما شاء الله. شوفوا الجمال. هبدأ بقى ان انا عايزة احمرها وش علشان تبقى طاجن. غسلت الطاجن كويس ونشفته ونزلت باللحمة بتاعتي كده وهدخلها الفرن. هحط عليها شوية صوص كده. انا كنت طبخة بامية في الحلة علشان اولادي ما بيحبوش البامية بالضاني، وانا عملت دولت ما شاء الله بتبقى طعمها جميل. وشوفوا بعد ما خرجت من الفرن حاجة كده روعة. انا خدت بس نص كوباية من الصوص اللي من البامية اللي في الحلة عشان تبقى ما تنشفش وبتبقى جميلة جدا وينفع تتاكل معاها رز. يلا وده كان فيديو النهاردة يا حبايبي، واشوف وشكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. كانت معاكم ولاء احمد من اكلك احلى مع ولاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا احلى متابعين، لايك وشير كتير كتير لكل حبايبكم.